السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في عالم كريمة وبدرة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، وكنقول لكم جمعة مباركة والله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والعافية، والله مريض الله يشافيه، واللي عنده شي كرب الله يزيح عليه جميع الأشياء الخبيثة يا ربي يا أرحم الراحمين. ويا ربي ترحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم شافي عبادك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الصحة والعافية يا أرحم الراحمين. شكرا جزيلا لكم على الدعم ديالكم وعلى التعليقات ديالكم. كنشكر كل الأصدقاء ديالي، وشكرا شكرا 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 كل من كيقول في حقي الكلام زوين. كنقول لكم مرحبا بكم معنا. واليوم ان شاء الله غادي نصوبوا لازانيا بالخضار فقط، كتجي رائعه بجوج المكونات اللي نتمنى يعجبوكم. دوزوا ان شاء الله على بركه الله نستعرضوا المكونات، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. ما تنسوناش في لايك والبارطاج والكلمات زوينين، ومرحبا بكم معنا في عالم كريمه وبدر. بسم الله على بركه الله. ندوزو نستعرضوا المكونات. عندي الدنجال، خديت 3 دنجالات في حجم كبير، وعندي 3 المطيشات اللي بشرتهم، يعني طماطم فريش بشرتها بهذه الطريقه، 3 الطماطم. عندي زيت نباتيه، وعندي 250 غرام ديال الكفته. عندي الملح، زنجبيل، فلفل اسود، وعندي مركز الطماطم 2 معالق كبارين، وعندي شويه القزبر. عندي واحد 4 البطاطاس اللي قطعتهم شرائح بحال هكايا رقاقين، ووضعت فيهم الماء والملحه وخليتهم حتى هما غادي نقليوهم. وعندي 2 بصلات كبارين اللي بشرت قطعتهم بحال هكا بديكاغو صغيورين، وعندي 2 فصوص ديال الثوم. فهادو هما المكونات اللي غنحتاجو. نوزو على بركه الله نخدمو مجموعين. اول حاجه غادي نوضعو الزيت، نص ديال الزيت، ما غنوضعوش الزيت كامل، غنوضعو الزيت على البصله وهذيك الثومه، وغنوضعوهم فوق النار يطيبوا. غنزيدو عليهم واحد شويه ديال الملحه باش البصله كتطلق لينا هذاك كتطلق دغيا كتطلق، وواحد شويه ديال الفلفل اسود باش كيحيد لينا الزفوره اللي فيها. ومن بعد ملي طيب ليا نرجع معكم. ملي البصله مقطعه بوط وخليتها حتى تبارد، شفتوا اللون ديالها راه ولا ذهبي. هاد الاثناء غادي نوضع عليها الكفته بهاد الطريقه، وغنبقى نضغط على الكفته حتى طيب ليا كامله وتوجد ليا. عاد نرجع معكم ونزيد لاصوص الطوماط اللي عندي. هاد الاثناء خليت الكفته ديالي تطيب ليا مزيان مع البصله وكتشحر ليا. عاد غنوضع عليها هذيك المطيشه اللي طويله، والبطاطا راني وضعتها كطيب، درتها بحال الفريز. هذا طيب ليا مزيان وغنصفيها ونرجع. بعد ما وجدت ليا الكفته غادي نوضع هذيك المطيشه اللي عندي ها بحالها، وغنخليها حتى تشحر ليا مزيان وتنشف. عاد ديك الساعه غنخلط المكونات مزيان. بعد ما ديك المطيشه ديال اللي وضعت في المقله راه طابت و تجانست هي والبصله والثومه والكفته، انا درت واحد المعلقه ديال الزعتر. هذه اختياريه، اللي بغيتو يديرها يديرها، اللي ما كيبغيش يدير الزعتر ما يديروش. ما انا كيعجبني الزعتر في هاد لي كراطان. صافي وضعت القزبر، وضعت مركز الطماطم، وضعت السكينجبير، زنجبيل والفلفل الاسود والملح اللي بقات. غنخلط المكونات حتى يتجانسوا ليا صافي، ونوضعهم جانبا. بما كملت البطاطا اللي عندي وكملت الدنجال حتى هويا غادي نقليه نفس الشيء، ونصوب لاصوص بيشاميل ونرجع معكم. بسم الله. ندوزو على بركه الله لاصوص بيشاميل. راه وجدتو معكم شحال من مره، فقلت فالي مالا نوجدو معكم على السريع. عندي 2 معلقات ديال الزبده مع 2 معلقات ديال الدقيق مع شويه ديال الفلفل الاسود، الملح، وشويه ديال الكوزه محكوكه. وعندي 2 فرماجات باش كنقوي المذاق ديال الكريميوز ديال لاصوص بيشاميل. وعندي نسيطره الحليب. هادو هما المكونات اللي غادي نوجد بهم لاصوص بيشاميل. طريقه سهله. غادي نوضع الزبده تذوب ليا في واحد الكاسرول، وملي تذوب غنوضع عليها الدقيق ونرجع معكم. بعد ما دابت الزبده شفتوا كيفاش كتولي، كنوضع عليها الدقيق، كنخدمها بحال هكايا دغيا دغيا، كنحرك هذاك الدقيق ديالي حتى كيتجانس ليا. الطريقه راه ساهله وبسيطه. غنحركوه مزيان
صافي الدقيق ها هو تشرب لينا هذيك الزبده اللي عندنا. غادا ناخذ الحليب وغنبقى نصب بشويه بشويه، ما غنصبش بكونتيتي كبيره باش نتحكم فيه في التحريك ديالو، و ميم طون ما يتقالش ما يديرش ليا هذوك التكتلات وهذوك الحبيبات. صافي هذه هي الطريقه ديالو، غنبقى نخدم فيه بحال هكايا. بعد ما وضعت الكونتيتي ديال الحليب كامل وهذوك الحبيبات كاملين تحلوا ليا، ما كياخذش مني وقت كثير، صافي غنبقى نحرك بهذه الطريقه والنار مهيله حتى يعقد ليا. غنضيف عليه الملحه والبزار والكوزه، وغنضيف عليه هذوك 2 قطع ديال الفرماج. صافي وندوزو ان شاء الله نمونطيو الكراطان ديالنا. بعد ما كنشوف الخليط بدا كيعقد ليا بحال هكا، بدا تيتقى شويه، شفتوا ما بقاش كي كان في الاول. غنوضع عليه هذيك الفرماجه والمليحه والكوزه والبزار. صافي غنحركو مزيان لو طون اللي غادي يبدا يعقد ليا هوايا. غادي يذوب داك الفرماج والمكونات كلها غتجانس، ومن بعد نبداو نمونطيو فيه نوريكم شكل المونطاج ديالو. بعد ما قاد ليا هاد لاصوص بيشاميل، شوفوا كيفاش كيجي القوام ديالو، وما كنخليش يتقال بزاف. لاصوص ديال الكفته ديالي مع البصله ومطيشه ها هو موجود، البطاطا قليتها، الدنجال قليتو، وجات معايا الفرomage. غندوزو ان شاء الله نبداو نمونطيو فيها ونوريكم كيفاش غادا نمونطيها. اول حاجه غنوضع شويه ديال لاصوص بيشاميل في الصحن اللي غادا نوضعو في الفران بهذه الطريقه، وغادا نبدا نمونطي ايطاج باغ ايطاج ونرجع معكم. وضعت طبقه من لاصوص بيشاميل، طبقه من البطاطا، وغادا نوضع الطبقه الثانيه من الدنجال، وعاد ندير عليه الحشوه ونرجع معكم. ملي كنقليو داك الدنجال والبطاطا كنحاولوا نديرهم في واحد الورق ابسوربون باش كينشف لينا منها الزيت، يتقطر منها الزيت. صافي وضعت الطبقه الثانيه من الثالثه من لاصوص اللي عندي ديال الكفته ومطيشه وفلفله. غنكمل الطبقات كاملين ونرجع معكم. بس الطبقات الاولين عاود درت عاوتاني نفس الشيء، طبقه ثانيه يعني من لاصوص بيشاميل والبطاطا والدنجال، ودرت فوق منهم الكفته، وهذه هي اخر ايطاج. بعد ما كملت الطبقات كاملين بحال ما كتشوفوا كيفاش كيجيو، غادا نوضع عليها لاصوص بيشاميل اللي بقى عندي، وغنوضع عليها الفرماج، ومرحبا بكم معايا. بعد ما مونطيت هاد لازان ديال الخضره بهذه الطريقه، تقدروا تسموها كراطان، تقدروا تسموها لازانيا، كنوضع الكل. في اخر مرحله كنوضع لاصوص بيشاميل اللي بقات عندي كامله صافي، وكنوضع عليها الفرماج، وغادا ندخلوها الفران اللي كتكون الحراره ديالو على 180 دوغري. كنشعلوا عليها النار من التحت حتى تكمل الطهي ديالها الخضره وتجانس، ومن بعد اللي كنشعل عليها النار من الفوق حتى يتحمر لي الوجه ديالها ونرجع معكم. ما شاء الله الشكل ديالها في الفران كيفاش كتطيب، تبارك الله، طالعه غزاله ما شاء الله. هاد الطريقه ديال لازان بالخضره زوينه بزاف، وكننصحكم باش تجربوها، راه غادي تعجبكم، ونتمنى الا جربتوها تردوا عليا. شوفوا تبارك الله ملي خرجتها من الفران كي جات محمره، جات غزاله. غنخليها حتى تبرد شي شويه وتتماسك، عاد نقطع معكم واحد الطريف ونوريكم الشكل ديالها كيفاش جا. حاله كنخليوها تبرد شويه باش تنزل منها الحراره، باش داك لاصوص بيشاميل كيتماسك وكتماسك حتى الخضره وكيجي رائع. كنقدموها دافيه كتجي غزاله بزاف. بعد ما قطعتو كيجي على هذا الشكل، هذا هو الشكل النهائي ديالها. بعد ما كنقطعوها شوفوا كيفاش كتجي رائعه. شويه ديال القزبر صافي، وهذا هو الشكل النهائي ديالو. ما كيسقفوش، وهذا هو الشكل ديالها، ما كتبقاش في الطاوه، كنتمنى يعجبكم هذا شي حاجه كتجي رائعه. شوفوا كيفاش كتجي كريميه، وهذه شي حاجه كريموز زوينه بزاف. نغيروا شويه في الاطباق ديالنا. كنتمنى يعجبكم ومرحبا بكم معنا. ما تنساوش في لايك وبارطاج وكلمات زوينين. شكرا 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 لجميع الناس اللي كيقولوا في حقي الكلام الزوين، وشكرا لكل اللي كيبارطاجي لي هاد الفيديوهات، ومرحبا بكم معنا.